رمضان كريم، رمضان كريم. ابراهيم اضرب البطاطا. بطاطا. السلام عليكم. انا الصحة مع البطاطا هذا ابراهيم. عليك السلام خونا محمد. في سومتها اخويا. بطاطا في سومتها. عندنا هنا حاجة جديدة في ال quartier، il faut pas راطيوها. السلام عليكم خونا رؤوف، الله يبارك ما شاء الله. هلكتني الراحة اخويا. باطل باطل. هو 5000 والله باطل. والله لا الله يبارك. بصحتكم. مش عند بالرابح اخويا، عند خونا رؤوف. خونا رؤوف وحل هنا في الزنقة تاع الحمام، حمام البلاصة. هاو مسجد الباي، الزنقة اللي قبلته بعد. اللهم امين خويا، نصوموه كل بالهنا ان شاء الله. حتى كورنيات spécial رؤوف. حاجة اللي عجبتني الله يبارك propre اخويا. الله يبارك، ما عندي ما نقول. ما نغطي والو. ما نغطي والو. كلش propre ربي يبارك. ما هذا يا رؤوف. درت لي crampes رؤوف. وراك في ضجيج. لا لا دبرت عليا ولا. ايوا هاك لقيتها رضوان وين دار الطاب بعد. ومن هنا كاينه كسرة عند اختنا تانا بنت حومتنا، كاين كسرة. هضرت معاه، هضرت معاه، هضرت معاه. هاي.